الترجي كبير برشا في كينيا، تقريبا الصحافة الكينيه الكل موجودة في استقبال الترجي. الترجي ولا اسم كبير في افريقيا، يزيد يكبر المسؤولية في بداية رحله افريقية جديده. Ouais, السلام عليكم déjà, سامحوني بنواجهكم بالسوري. C'est sûr que depuis longtemps l'Espérance, c'est un grand nom. On le voit directement dès qu'on se déplace, il y a les journalistes, il y a tout ça. Ça donne une plus d'importance, mais bon, on a l'habitude de cette pression, nous, ça nous dérange pas. On a la chance de jouer dans un grand club, donc il faut assumer tout ça. Et au contraire, ça prouve que l'Espérance, dès qu'elle voyage, eh ben, il y a tout ça autour. سمعنا اللي طقس سخون شويه، فما شوية رطوبه، mais نتصور معنا l'expérience اللازمة في نجاروا المقابلات هذوما. ان شاء الله قلت ربي باش نستغلوه كما يلزم. صحيح معناتها منافس معنا عليه حتى فكره، mais نتصور باش نعملوا visionnage باش نشوفوا شوية المنافس نتاعنا. ان شاء الله قلت ربي عندنا مقابله صعيبه، surtout من ناحية ذهنيه، تشوف معناتها تعب و voyage وكل شيء، mais نتوي الصفحة هذه. تو وصلنا معناتها لكينيا، كل شيء نخليه ورانا، وتو عندنا objectif هو ان شاء الله باش نروحوا بنتيجة ايجابية اللي نخطوا بها خطوة ان شاء الله الدوري المقبل ان شاء الله. Mamanya dipitang yuara timaro Kora kinyini wero yuara nyati morita Kore sarana wero yuara nyati morita Kora malani kungo yuara nyati maro Obera na mama, Obera na mama. Wonigo nigo siempre na Onikwani kumpelu no siri siempre chigo pelu no siri Isumo kanyo monele Oniko biamodo kino siempre wolo kanyo Obera na mama Onyanga wero nyako nyathi mahero. Nyanga manyo nyako nyathi mahero. Wache lavo sana dumino magaka wero nyako Itomi nyali kongo irapenjo nyathi mahero. Anyiko tipo sieko na koa manyo nyathi mahero. Malawa makani iramanyo nyathi mahero. Ochenka mabulo buko wanyomo nyathi mahero. Ouma jakagero buko Pas beaucoup d'informations, bien sûr, de le joueur personnellement. J'ai un petit peu d'informations dans l'équipe, elle jouait 4-4-2. Nous, bien sûr, nous واحد توا ذا رابع عام معناتها في Coupe d'Afrique، معناتها تعرف الرحلات الكل معناتها تعديناها، مشينا للبلايص الكل. بالطبيعة فما ولاد صغار مازالوا كي جاو ولا عندهم أول compétition كل شيء في Coupe d'Afrique. بالطبيعة معناتها surtout أنا وخالد وخليل ودراجي ويانيك، كنا معناتها groupe كامل، كنا قراب لبعضنا. حاجة باهية في l'Espérance اللي معناتها احنا groupe قراب لبعض و groupe صحاب الكل مع بعضنا كل شيء. هذايا معناتها يخلينا اللي avantage باهي اللي كيما شفت في ال championnat، ان شاء الله في نجسمو هذا في ال Champions League، اللي خاطر معناتها الكل كي بعضنا وكل لحمه واحده، وان شاء الله ربي معنا وكا. توصيات خاصة من ياسين بن احمد ولا من المعد البدني؟ Bien sûr، يظهر توصيات ان نشربوا برشا ماء، و en plus تويكا بعد ال séance décrassage اللي عملناها فما مساجات، يظهر لي جوارات تكون مطالبين باش يعملوا مساجات. من الرحلة دي يظهر لي تنحاها بالنوم وبرشا ماء والمساجات يظهر لي. مش كبه تنحى تعب وال stress تاع؟ لا لا، الوقت هذا مش تاع شكبه، يظهر لي الواحد يحاول يرتاح le maximum. الارتفاع لقيتوا له حسابه في الرحله، في الحصص التدريبيه؟ اي بالطبيعه، احنا نعرفوا نيروبي فيها altitude نتاع 1600 1650 mètres، c'est une moyenne altitude، مش الارتفاع معناتها الكبير برشا كيما اثيوبيا، اديس ابابا ولا حاجه، mais هذا ما يمنعش احنا خذينا احتياطاتنا. On a توا assez d'expérience في les voyages تاع l'Afrique. جينا لهنا juste 48 heures على المقابله، خلطنا اليوم الاربعة نتاع العشية والمقابلة باش تلعب بعد غدوه الاربعة نتاع العشيه. Donc pour éviter les effets de l'altitude لازم تجي قبل 72 ساعه، معناتها ما نفوتوش 72 ساعة في البلاد هذا. و en plus عملنا une cure d'antioxydants، معناتها حاجات يعاونونا في l'altitude، bien sûr avec معناتها nutrition équilibrée و l'hydratation correcte، برشا ماء يلزموا، برشا des sels minéraux. والمرة هذه الحق عندي رغم خبره كبيره، ما اول مرة نشوف معناتها مفاوضات عسيرة جدا جدا، خاصة في الاختيار النزل، لانهم هما. فريق جورماهيا هما ناس طيبين، لكن ناس مليح، لكن ما عندهمش الامكانيات، ولهذا ياخذوك في نزل اللي هو ما يليقش بالدرجة هذه. فكان صعيب ياسر باش نجمنا معناتها مع الحق. كان الجامعة زاد ال fédération عاونتنا برشا، ورئيس الجمعية كان معناتها كان في المستوى. والبارح وين باش قرر باش خذانا النزل اللي انا اخترته. لازم نحاولوا نشدوا كورة من le maximum، ما نجريوش ورا الكورة خاطر باش نتعبوا برشا، واي فرصة تجينا لازم برشا concentration قدام ال cage، خاطر تصور باش يجيونا فرص، فرصة تجينا ان شاء الله ما نضيعوهاش. الارضية معناها كاسحه شويه، معناها الكره تجري فيها برشا، فما هواء، لازمنا نردوا بالنا، فهمت، خاطر الكره تبمبي برشا في ال terrain. لازمنا surtout ال défenseur ات لازمنا ناخذوا معناها في ال couverture واحد. ان شاء الله معناها يلعب ال terrain باش نلعبوا لعبنا نحن ان شاء الله، معناها باش جايين لهنا باش نماركيو، باش نربحوا، باش نرجعوا بنقاط الفوز نتاعنا ان شاء الله. ماهيش séance قوية برشا، séance moyenne، لكن فيها كل شيء pratiquement باش نصلحوا في الاخر بكره. عملنا les balles arrêtées كهو، معناها حصة عاديه. balles arrêtées، تم تركيز على الكره الثابتة في اخر الحصة التدريبيه. كالعاده، معناها ديما معناها في اخر séance d'entraînement قبل الماتش يجي moins un نعملوا les balles arrêtées offensives و défensives ونخدموا معناها les combinaisons تاعنا. ان شاء الله معناها غدوه ربي يوفقنا. هاك تشوف بالله، هاك تشوف، عطاوني ticket برك، باش نقعد لهنا. كيفاش؟ خميس. مش خليوك لهنا انت، كيف تسكر؟ مريقل مريقل. دريس ما لقاش تسكر انت على طول. اي هكا ماشي بشي الاول على ال ticket نتاعو.